السلام عليكم. دايما عندك تساقط في الشعر، ضوافرك فيها مشاكل، عندك آلام في المفاصل، عندك عدم تركيز، شعرك بيقع. أنا بتكلم عن الرجالة والستات. ده نوع من أمراض الحساسية اللي ظهرت في الفترة الأخيرة، وبتبقى بسبب حساسية الجلوتين. اسمه مرض السليك أو سيليك ديسيز. المرض ده مشكلته إن هو بيجي في الأمعاء الدقيقة. بسببه بيحصل هجوم من الجسم على الأمعاء الدقيقة، على الأهداب اللي بتبقى في الأمعاء الدقيقة. فالمشكلة المرض ده إنه بيمنع امتصاص الفيتامينات في الجسم، فعشان كده بيحصل كل المشاكل دي. طب إيه المشكلة بقى؟ يعني إحنا مشكلتنا إيه؟ مشكلتنا إن إحنا بنروح نعالج الأعراض وليس المرض. مشكلة الناس بتروح إن هي تاخد أدوية للإمساك أو أدوية الإسهال، لأن برضو بيعمل إمساك وإسهال شديد جدا. بيروحوا ياخدوا مشاكل للجلدية، لأنه بيعمل هرش زي الإكزيما. بيروحوا يعالجوا مثلا أوجاع الظهر والمفاصل، وبيروحوش للمرض، او محدش بيفكر في المرض ده. مشكله المرض ده ان هو اعراضه متشابهه مع الاعراض، امراض كتير قوي. زي ما قلت لكم ان احنا بنروح نعالج الاعراض وليس المرض. طب المرض ده نعرفه ازاي؟ عن طريق نوع من انواع التحاليل. هسيب لكم الاسم بتاعه في الرابط تحت او تحت الفيديو دلوقتي هيبان، عشان تحليل طويل شويه وانا مش هقدر احفظه بصراحه. التحليل ده لو طلع ايجابي، حضرتك بتتوجه لاقرب دكتور مختص عشان يكتب لك نظام غذائي ما بيحتويش على الجلوتين، اللي هو بيكون فيه عيش الرز او عيش معمول بالدقيق الذره والكلام ده كله. ولازم نخلي بالنا ان كمان ممكن انواع معينه زي انواع الادويه ومعجون السنان بيبقى فيه برضه جلوتين، فلازم نخلي بالنا منه. اتمنى لكم كل الصحه والعافيه. ما تنسوش الدعاء لاهلنا في فلسطين، لان هم امس الحاجه بالدعاء ليهم. والله احنا اللي محتاجين حد يدعي لنا، والله هم مش محتاجين. بس يعني يا ريت ان احنا ما ننساش اخواتنا في فلسطين في الدعاء ده، ونزداد لهم دايما بالثبات، وان ربنا ينصرهم على اللي هم فيه ده. شكرا لكم وشكرا لحسن المتابعه، واسف اذا كنت طولت عليكم. ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، ومع السلامه.